مصطفى مصطفى من بول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في أتفه ليتا مضيفا مصطفى مصطفى من بول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في أتفه لليتامى ضيفا أن قلبي له فاز شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاء وغدا وجهه نيرا مشرقا كان في يفه بين هان اللقاء قال فلتذوبوا أنتم طلقا مصطفى مصطفى من بول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في أتفه لليتامى ضيفا كان في هديه منهجا وسطا كان تصيده باسم البسطا سيد في الكرم همة في اللتا مصطفى مصطفى من بول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في أتفه ليتامى ضيفا مصطفى مصطفى من بول الصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في أتفه لليتامى ضيفا